الإخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة إلكتروميكانيك برو. دائما كنحاولوا نشوفوا الجديد إن شاء الله. الفورماسيون ديال الأوتوماتيزم غادي نكملوها إن شاء الله. ضروري غادي نحاولوا نديرو دي تي بي و دي زابليكاسيون في ديك الأوتومات ديالنا اس 300. دونك اليوم إن شاء الله ما فيه باس غادي نشوفوا الشيما دو كوموند et دو بويسونس دون بومب إيميرجي. عندنا واحد بومب إيميرجي بغينا نديرو الانستالاسيون ديالها. شنو هو؟ عندنا بومب كنهبطوها للبير، كتجبد لينا الماء و كتعمر لينا، دينا لومبريساج ديال الشاطو. اون فوا يعمر الشاطو تسكت لا بومب. اون فوا عاوتاني يهبط النيفو شويه يولي ديماري اوتوماتيكمون، تولي ديماري اوتوماتيكمون. يعني هادشي كيبقى اوتوماتيك، ما كاينه سياكل مانيير سياكل اوتوماتيك. شنو كنحتاجو في هاد الشيما دو بويسونس؟ نشرحو الشيما دو بويسونس. هنا عندنا ديماراج ديريكت عادي. غادي دابا نحاولو نشرحو هنا بديماراج ديريكت، ومن بعد غادي نشوفو ديماراج بروغريسيف. وفي الفيديو الجاي غادي نشوفو الارموار ديالنا ريال، بومب ديالنا 7 الخيل ونص. دونك عندنا واحد الانتربتور ديفيرونسيال، ياك البروتيكسيون ديالو سي لا بروتيكسيون كونتر لي فويت دو كورون. دونك لا لين تريفازي هنا ديجونكتور مانيتو تيرميك كونتاكتور لي تيرميك. دونك سي سامبل ديماراج ديريكت، اي واحد كيعرفو اللي عنده فيه مشكل غادي نحط ليان ديال واحد لي شيما ديال اللي كيتشارج. اللي بغا يستافد يتفرج فيهم كيفاش يجبد الشيما، كيفاش يطراسي الشيما دو بويسونس كوموند. واللي كاين شي تساؤل مرحبا. دونك هادي هي الشيما دو بويسونس ديالنا هادية. هنا عندنا واحد لاليمونطاسيون اكسترن كناليمونطيو بها واحد الحاجه اخرى، وهذه هاد لاليمونطاسيون حتى هي 380 كناليمونطيو بها البومب اوريزونتال اللي كتجبد لينا من الشاطو وكتدفع اللوزين. كنجيو لاهم حاجه اللي هي روليد فاز اي روليد نيفو. الروليد فاز هي هادي. الروليد فاز شنو الدور ديالها؟ اول حاجه الكابلاج ديالها كيجيبو L1 L2 L3. خاص هاد لي فاز يكونوا ايكيليبريين باش يعني تكون الامور مزيانه. دونك لو رول ديالها c'est la protection contre les manques de phase et l'inversement de phase. الا مشى ليا شي فاز هذيك لابومب ما خصهاش تخدم، خاص هاد الريد فاز تقطع ليا على الكوموند ديالي تسكت البومبا. الا تقلبوا لي فاز، دونك الا تقلبوا لي فاز وما كانتش الريد فاز غادي يخدم البومب عادي، غتخدم عاديه وغتخدم عاديه. ولكن الماء ما غاديش تجبد الماء. علاش؟ حيت لي بومب كيخدموا غير في سونس واحد، بحال لي كومبريسور كيجبدوا البرد غير على جهه. دونك ضروري خصني ندير السيكوريتي ديالي. هنا هاد الروليد نيفو راه باينه ساهله. الكابلاج ديالها كطيها الفاز والنوتر في البوبين ديالها ا 2. لي زيليكترود ديالها كتهبطهم للبير نيفو با، نيفو با، نيفو مويان، نيفو هو. هنا لو ديالها كيدير بروتيكسيون كونتر لي مونك دو. الا هبط النيفو على دوك لي زيليكترود على ديك لا بومب ما خاصهاش تخدم، خاصها ديكلونشي اوتوماتيكمون، خاصها تحبس. طرا ليا الارم راه عندي مشكل في البير، باش انا نجي ندير الدياغنوستيك ديالي باين راه المشكل فين كاين. هادشي اللي كاين. هادي راه شيما عمليه اللي بغى يخدم بها عمليه. دونك غنشوفو دابا الشيما دو كوموند. الشيما دو كوموند هي هادي. ماشي هادي. دونك هي هادي. قلبوا على الشيما هادي، خلاص صبروا معايا شويه.
دونك هي هادي الشيمة ديالي. دونك مزيان نحاول نفتحها. هاد اللوجيسيال هذا سميتو وين رولي، اللوجيسيال ديال تصنيف فيه الشيمات وكيدير سيميلاسيون اللي كيخدمو به الشركات هذا. دونك عندنا السيركوي دو كوموند ديالنا، عندنا واحد ديجونكتور ديفيزيونير ياك، عندنا كونتاك ديال الرولي تيرميك وكا ليا شي سيرشارج كديكلونشي ليا الرولي تيرميك تصال ليا لا بومب. هنا لي كونتاك ديال الرولي فاز ضروري خاصكم تعرفوا كيفاش كنبرونشيهم، غنحط لكم فيديو ان شاء الله في اللي غتلقاو الرولي فاز اون ديتاي مشروحه. في الكوموند دائما كنخدم بالكونتاك نورمالمون اوفير، سوا روليد فاز سوا روليد نيفو. علاش؟ حيت هادوك ليطا انيسيال كيكون مفتوح، ولكن ملي كيكونوا لي فاز ايكيليبريين هاديك الرولي كتاكسيتا، دونك كتقلب ليا السونس، كتقلب ليا دوك كتانفيرسي دوك لي فاز لي كونتاكت ديالي اللي كان اوفير كيرجع فيرمي والفيرمي كيرجع اوفير. دونك انا دائما كنخدم بالاوفير. دونك الاوفير هو اللي كنديرو اون سيري مع الكوموند، كنديرو اون تاني اون سيري مع الكونتاكت ديال الروليد نيفو. دائما كنخدم بالمفتوح، و لي كونتاكت نورمالمون فيرمي كنخدم بهم بالسينياليزاسيون. هنايا عندنا مونك دو مونك فاز، وقع ليا شي ديفو، مشى ليا شي فاز كطلع ليا الارم في الارموار، كنجي كيبان لي كلشي. هبط النيفو مونك دو راه باينه. كنمشيو لاري ديرجونس، كونتاكت ديال لاري ديرجونس باين، لاري ديرجونس اللوغو ديالي باين. عندنا كوميتاتور ديال لوطوماتيك مود اوتوماتيك. هنا كونتاكت فلوتور، هذا سامبول ديال فلوتور. من بعد كيجي لنا كا ام. غنشرحو السيركوي ديالنا اون فوا تورن l'interrupteur commutateur en mode automatique, la pompe démarrer. هنا كنديرو الرومبليساج ديال الشاطو، هو خدام خدام خدام. اون فوا هاد الفلوتور هذا كيقيسو الماء ياك، كيطلع عنده واحد البيه، واحد البوسه كتهبط كتسد ليا داك الكونتاك اللي كان فيرمي كيرجع اوفير، والاوفير كيرجع فيرمي. دونك هاد الكونتاك هذا كيتحل. دونك هو قاطع ليا لا الكوموند، ها البومبا ساكته. اون فوا تاني انا كنهبط، يعني كنخوي الشاطو. دابا هادي البومب اوريزونتال هي خدامه، كتخوي لي الشاطو، كتخوي. هبط النيفو على داك الفلوتر، هبط واحد شويه، هاديك البيه هبطات. دونك هاد الكونتاك غادي يتسد، البومب غتولي ديماري اوتوماتيكمون. باين داكشي. هنا الكا ام ان خدينا واحد الكونتاك ديال الاوفير، هذا خديناه باش نخدمو به واحد، يعني البومب تانديكي لك بلي راه واحد لا لومب تانديكي لك راه البومب خدامه. باين سينيزاسيون. هنا الديفو تيرميك، الديفو تيرميك دائما كناخدو الكونتاك ديالو، دائما كنجيبو لاليمونطاسيون من فوق، يعني قبل من داك الكونتاك الفيرمي ديال الري تيرميك. علاش؟ ان فوا حيت هذا لا تفتح هنا ما يبقاش دايز الضوء، واخا انا نخدم بالسينيزاسيون ديالي ما غاديش تطلع ليا ديفو. اوكي. هنا بريزونس دو طونسيون، عندنا لا لامب كتانديك لك راه كاينه 220. دونك الاخوان هادشي اللي كاينه، هادي داكشي. نتمنى تكونوا استفدتوا. هادشي ما هادي حاولوا تاخذوها، ولا جاتكم شي بروجي راه تخدموا به هادي، كاين شي تساؤل مرحبا. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.